لا إله إلا الله وحده أعز جنده ونصر عبده وهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله وحده أعز جنده ونصر عبده وهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله وحده أعز جنده ونصر عبده وهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله وحده أعز جنده ونصر عبده وهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله وحده أعز جنده ونصر عبده وهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله وحده أعز جنده ونصر عبده وهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله وحده أعز جنده ونصر عبده وهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله وحده أعز جنده ونصر عبده وهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله وحده أعز جنده ونصر عبده وهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله وحده أعز جنده ونصر عبده وهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله وحده أعز جنده ونصر عبده وهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله وحده أعز جنده ونصر عبده وهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله وحده أعز جنده ونصر عبده وهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله وحده أعز جنده ونصر عبده وهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله وحده أعز جنده ونصر عبده وهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله وحده أعز جنده ونصر عبده وهزم الأحزاب وحده. سبحان الله الذي ذل كل شيء لعظمته، سبحان الله الذي ذل كل شيء لعظمته، سبحان الله الذي ذل كل شيء لعظمته. وتسبح الملائكة من خيفته، وتسبح الملائكة من خيفته، وسبح الرعد والبرق بقوته، وسبح الرعد والبرق بقوته، وتمردت الشياطين والجن بحكمته، وتمردت الشياطين والجن بحكمته. سبحان الله، سبحان الله الذي نصر المؤمنين الموحدين بقدرته، سبحان الله الذي نصر المؤمنين الموحدين بقدرته، وأرسل عليهم الملائكة للتثبيت القلوب بقوته.
سبحان الله الذي ذل كل شيء لعظمته، سبحان الله الذي ذل كل شيء لعظمته، سبحان الله الذي ذل كل شيء لعظمته. وتسبح الملائكة من خيفته، وتسبح الملائكة من خيفته، وسبح الرعد والبرق بقوته، وسبح الرعد والبرق بقوته، وتمردت الشياطين والجن بحكمته، وتمردت الشياطين والجن بحكمته. سبحان الله، سبحان الله الذي نصر المؤمنين الموحدين بقدرته، سبحان الله الذي نصر المؤمنين الموحدين بقدرته، وأرسل عليهم الملائكة للتثبيت القلوب بقوته. سبحان الله الذي ذل كل شيء لعظمته، سبحان الله الذي ذل كل شيء لعظمته، سبحان الله الذي ذل كل شيء لعظمته. وتسبح الملائكة من خيفته، وتسبح الملائكة من خيفته، وسبح الرعد والبرق بقوته، وسبح الرعد والبرق بقوته، وتمردت الشياطين والجن بحكمته، وتمردت الشياطين والجن بحكمته. سبحان الله، سبحان الله الذي نصر المؤمنين الموحدين بقدرته، سبحان الله الذي نصر المؤمنين الموحدين بقدرته، وأرسل عليهم الملائكة للتثبيت القلوب بقوته. سبحان الله الذي ذل كل شيء لعظمته، سبحان الله الذي ذل كل شيء لعظمته. وتسبح الملائكة من خيفته، وسبح الرعد والبرق بقوته، وتمردت الشياطين والجن بحكمته. سبحان الله الذي نصر المؤمنين الموحدين بقدرته، وأرسل عليهم الملائكة لتثبيت القلوب بقوته. الله أكبر على كل الشياطين كلما أذن المؤذنون، الله أكبر على كل الشياطين كلما سبح المسبحون، الله أكبر على كل الشياطين كلما قال مؤمن لا إله إلا الله، الله أكبر على كل الشياطين كلما كبر الموحدون، الله أكبر على كل الشياطين كلما كبر الموحدون. بلا حول ولا قوة إلا بالله تزلزل الأرض من تحت أقدام الشياطين والسحرة والخدام. بلا حول ولا قوة إلا بالله تبطل الأسحار التي تطمس بركة الزهريين على الأمة الإسلامية. بلا حول ولا قوة إلا بالله
تبطل الأسحار التي تطمس بركة الزهريين على الأمة الإسلامية. بلا حول ولا قوة إلا بالله، تخرج الأعين المسمومة الجنية والإنثية من الأرواح والأبدان والدماء الزهرية المباركة. بلا حول ولا قوة إلا بالله، تنزل السكينة على الأجساد والأرواح الزهرية. بلا حول ولا قوة إلا بالله، تنزل السكينة على الأجساد والأرواح الزهرية المباركة. بلا حول ولا قوة إلا بالله، تدمر الحصون الشيطانية في الأجساد المباركة الزهرية. بلا حول ولا قوة إلا بالله، تحرق العين المسونية التي تستمد قوتها من الدجال الأعور في النواصي وبين العيون الزهرية. بلا حول ولا قوة إلا بالله، تحرق العين المسونية التي تستمد قوتها من الدجال الأعور في النواصي وبين العيون الزهرية. بلا حول ولا قوة إلا بالله، تحرق الطلاسم بالنجمة الخماسية والنجمة السداسية وبالطلاسم وبالصليب في الأجساد الزهرية المباركة. سبحان الله الذي ذل كل شيء لعظمته، سبحان الله الذي ذل كل شيء لعظمته، وتسبح الملائكة من خيفته، وسبح الرعد والبرق بقوته، وتمردت الشياطين والجن بحكمته. سبحان الله الذي نصر المؤمنين الموحدين بقدرته، وأرسل عليهم الملائكة لتثبيت القلوب بقوته. الله أكبر على كل الشياطين كلما أذن المؤذنون. الله أكبر على كل الشياطين كلما سبح المسبحون. الله أكبر على كل الشياطين كلما قال مؤمن لا إله إلا الله. الله أكبر على كل الشياطين كلما كبر الموحدون. الله أكبر على كل الشياطين كلما كبر الموحدون. بلا حول ولا قوة إلا بالله، تزلزل الأرض من تحت أقدام الشياطين والسحرة والخدام. بلا حول ولا قوة إلا بالله، تبطل الأسحار التي تطمس بركة الزهريين على الأمة الإسلامية. بلا حول ولا قوة إلا بالله، تبطل الأسحار التي تطمس بركة الزهريين على الأمة الإسلامية. بلا حول ولا قوة إلا بالله، تخرج الأعين المسمومة الجنية والإنثية من الأرواح والأبدان والدماء الزهرية المباركة. بلا حول ولا قوة إلا بالله،
تنزل السكينة على الأجساد والأرواح الزهرية. بلا حول ولا قوة إلا بالله، تنزل السكينة على الأجساد والأرواح الزهرية المباركة. بلا حول ولا قوة إلا بالله، تدمر الحصون الشيطانية في الأجساد المباركة الزهرية. بلا حول ولا قوة إلا بالله، تحرق العين المسونية التي تستمد قوتها من الدجال الأعور في النواصي وبين العيون الزهرية. بلا حول ولا قوة إلا بالله، تحرق العين المسونية التي تستمد قوتها من الدجال الأعور في النواصي وبين العيون الزهرية. بلا حول ولا قوة إلا بالله، تحرق الطلاسم بالنجمة الخماسية والنجمة السداسية وبالطلاسم وبالصليب في الأجساد الزهرية المباركة. سبحان الله الذي ذل كل شيء لعظمته، سبحان الله الذي ذل كل شيء لعظمته، وتسبح الملائكة من خيفته، وسبح الرعد والبرق بقوته، وتمردت الشياطين والجن بحكمته. سبحان الله الذي نصر المؤمنين الموحدين بقدرته، وأرسل عليهم الملائكة لتثبيت القلوب بقوته. الله أكبر على كل الشياطين كلما أذن المؤذنون. الله أكبر على كل الشياطين كلما سبح المسبحون. الله أكبر على كل الشياطين كلما قال مؤمن لا إله إلا الله. الله أكبر على كل الشياطين كلما كبر الموحدون. الله أكبر على كل الشياطين كلما كبر الموحدون. بلا حول ولا قوة إلا بالله، تزلزل الأرض من تحت أقدام الشياطين والسحرة والخدام. بلا حول ولا قوة إلا بالله، تبطل الأسحار التي تطمس بركة الزهريين على الأمة الإسلامية. بلا حول ولا قوة إلا بالله، تبطل الأسحار التي تطمس بركة الزهريين على الأمة الإسلامية. بلا حول ولا قوة إلا بالله، تخرج الأعين المسمومة الجنية والإنسية من الأرواح والأبدان والدماء الزهرية المباركة. بلا حول ولا قوة إلا بالله، تنزل السكينة على الأجساد والأرواح الزهرية. بلا حول ولا قوة إلا بالله، تنزل السكينة على الأجساد والأرواح الزهرية المباركة. بلا حول ولا قوة إلا بالله، تدمر الحصون الشيطانية في الأجساد المباركة الزهرية.
بلا حول ولا قوة إلا بالله. تحرق العين المسونية التي تستمد قوتها من الدجال الأعور في النواصي وبين العيون الزهرية. بلا حول ولا قوة إلا بالله. تحرق العين المسونية التي تستمد قوتها من الدجال الأعور في النواصي وبين العيون الزهرية. بلا حول ولا قوة إلا بالله. تحرق الطلاسم بالنجمة الخماسية والنجمة السداسية وبالطلاسم وبالصليب في الأجساد الزهرية المباركة. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. فلما جاء سليمان قال أتمدونني بمال فما آتاني الله خير مما آتاكم بل أنتم بهديتكم تفرحون. ارجع إليهم فلناتينهم بجنود ارجع إليهم فلناتينهم بجنود لا قبل لهم بها ولنخرجنهم منها أذلة وهم صاغرون. قال يا أيها الملأ أيكم ياتيني بعرشها قبل أن ياتوني مسلمين. قال عفريت من الجن قال عفريت من الجن أنا آتيك به قبل أن تقوم من مقامك وإني عليه لقوي أمين. فلما جاء سليمان قال أتمدونني بمال فما آتاني الله خير مما آتاكم بل أنتم بهديتكم تفرحون. ارجع إليهم فلناتينهم بجنود ارجع إليهم فلناتينهم بجنود لا قبل لهم بها ولنخرجنهم منها أذلة وهم صاغرون. قال يا أيها الملأ أيكم ياتيني بعرشها قبل أن ياتوني مسلمين. قال عفريت من الجن أنا آتيك به قبل أن تقوم من مقامك وإني عليه لقوي أمين. فلما جاء سليمان قال أتمدونني بمال فما آتاني الله خير مما آتاكم بل أنتم بهديتكم تفرحون.
ارجع إليهم فلناتينهم بجنود ارجع إليهم فلناتينهم بجنود ارجع إليهم فلناتينهم بجنود ارجع إليهم فلناتينهم بجنود لا قبل لهم بها ارجع إليهم فلناتينهم بجنود لا قبل لهم بها ولنخرجنهم منها أذلة وهم صاغرون قال يا أيها الملأ أيكم ياتيني بعرشها قبل أن ياتوني مسلمين قال عفريت من الجن أنا آتيك به قبل أن تقوم من مقامك وإني عليه لقوي أمين اللهم يا حي يا قيوم يا من لا يهزم جنده ولا يخلف وعده ولا يرد أمره اللهم يا من أخرجت الحي من الميت والميت من الحي أخرج الشياطين الساحرة من الأجساد الزهرية المباركة أخرج الشياطين الساحرة من الأجساد الزهرية المباركة اللهم يا حي يا قيوم يا من لا يهزم جنده ولا يخلف وعده ولا يرد أمره اللهم يا من أخرجت الحي من الميت والميت من الحي أخرج الشياطين الساحرة من الأجساد الزهرية المباركة أخرج الشياطين الساحرة من الأجساد الزهرية المباركة اللهم يا حي يا قيوم يا من لا يهزم جنده ولا يخلف وعده ولا يرد أمره اللهم يا من أخرجت الحي من الميت والميت من الحي أخرج الشياطين الساحرة من الأجساد الزهرية المباركة أخرج الشياطين الساحرة من الأجساد الزهرية المباركة اللهم يا حي يا قيوم يا من لا يهزم جنده ولا يخلف وعده ولا يرد أمره اللهم يا من أخرجت الحي من الميت والميت من الحي أخرج الشياطين الساحرة من الأجساد الزهرية المباركة أخرج الشياطين الساحرة من الأجساد الزهرية المباركة اللهم يا حي يا قيوم يا من لا يهزم جنده ولا يخلف وعده ولا يرد أمره اللهم يا من أخرجت الحي من الميت والميت من الحي أخرج الشياطين الساحرة من الأجساد الزهرية المباركة أخرج الشياطين الساحرة من الأجساد الزهرية المباركة اللهم يا من أشرقت الأرض بنور وجهه الكريم اللهم يا من أشرقت الأرض بنور وجهه الكريم دمر الأمراض العضوية
التي تسببها الشياطين الساهرة في الأبدان الزهرية المباركة. اللهم يا من أشرقت الأرض بنور وجه الكريم، اللهم يا من أشرقت الأرض بنور وجه الكريم، دمر الأمراض العضوية التي تسببها الشياطين الساهرة في الأبدان الزهرية المباركة. اللهم يا من أشرقت الأرض بنور وجه الكريم، اللهم يا من أشرقت الأرض بنور وجه الكريم، دمر الأمراض العضوية التي تسببها الشياطين الساهرة في الأبدان الزهرية المباركة. اللهم يا من أشرقت الأرض بنور وجه الكريم، اللهم يا من أشرقت الأرض بنور وجه الكريم، دمر الأمراض العضوية التي تسببها الشياطين الساهرة في الأبدان الزهرية المباركة. اللهم يا من أشرقت الأرض بنور وجه الكريم، اللهم يا من أشرقت الأرض بنور وجه الكريم، دمر الأمراض العضوية التي تسببها الشياطين الساهرة في الأبدان الزهرية المباركة. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. ثم أنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وأنزل جنودا لم تروها وعذب الذين كفروا وذلك جزاء الكافرين. ثم أنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وأنزل جنودا لم تروها وعذب الذين كفروا وذلك جزاء الكافرين. ثم أنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وأنزل جنودا لم تروها وعذب الذين كفروا وذلك جزاء الكافرين. ثم أنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وأنزل جنودا لم تروها وعذب الذين كفروا وذلك جزاء الكافرين. ثم أنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وأنزل جنودا لم تروها وعذب الذين كفروا وذلك جزاء الكافرين. ثم أنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وأنزل جنودا لم تروها وعذب الذين كفروا وذلك جزاء الكافرين. ثم أنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وأنزل جنودا لم تروها وأنزل جنودا لم تروها
وعذب الذين كفروا وذلك جزاء الكافرين. ثم أنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وأنزل جنودا لم تروها وعذب الذين كفروا وذلك جزاء الكافرين. ثم أنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وأنزل جنودا لم تروها وعذب الذين كفروا وذلك جزاء الكافرين. ثم أنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وأنزل جنودا لم تروها وعذب الذين كفروا وذلك جزاء الكافرين. يا معشر الجان، أيها الملوك، أيها الحراس، أيها الخدام، أيها الملوك، يا معشر الأبالث والأفاريد، يا من تسمعونني، يا من تسكنون هذا الجسد المبارك، يا من تسكنون هذه الزهر وهذا الزهر، يا من تسكنون في عيونه وفي دماغه وفي دمائه وفي أعصابه الزهرية، يعلموا أنكم مهما تكبرتم، مهما تجبرتم، مهما عليتم، فإن القوة لله والكبرياء لله والجبروت لله. فاعلموا أنكم مستدرجون من عند الله تبارك وتعالى لتظلموا وتتكبروا، ليقسم الله ظهوركم ويمزق أجسادكم وتكونون عبرة لغيركم. اعلموا يا معشر الجان أننا نحن المؤمنون، نحن المؤمنون بالله العظيم، نحن المؤمنون بالله العظيم، لا نخاف منكم، لا نخاف منكم، لا نخاف إلا من الله الواحد القهار. اعلموا أننا إذا متنا فمأوانا الجنة ومأواكم النار، ومأواكم النار نارا تلظى لا يصلاها إلا الأشقى. مأواكم النار، النار، النار الموقدة، النار العظيمة، النار التي لا تقدرون عليها بأجسادكم الخفيفة، بأرواحكم الخبيثة الخفيفة الهوائية، على النار لا تقوى. أجسادنا الثقيلة من لحم ودم وعظام لا تقوى على النار، فما بالكم بأجسادكم الخفيفة الخبيثة النجسة، على النار لا تقوى. يعلموا أن هذه الأرواح التي تطيرون بها في السماء وتظلمون بها البشر ستكون عليكم وبالا، ستكون عليكم نارا، ستكون عليكم جهنم وبئس المصير، لأنكم لا تشكرون الله على هذه النعمة، لا تشكرون الله على كل إحسان أحسنه إليكم، فكلما أحسن الله إليكم تكبرتم على عباده المؤمنين وآذيتمونا. يا معشر الشياطين، لماذا تسكنوننا؟ لماذا تؤذوننا ونحن لا نؤذيكم؟ ونحن لا نتهجم عليكم، ولكنكم أبيتم إلا الظلم، والعدوان، وأن تسكنوا أجسادنا وتسكنوا أجساد أبنائنا وأولادنا. اعلموا يا معشر الجان أننا بيننا وبينكم الله، بيننا وبينكم يوم القيامة، بيننا وبينكم الحرب والقتال والسجال، بيننا وبينكم القرآن، بيننا وبينكم الله، بيننا وبينكم الله، بيننا وبينكم الله، بيننا وبينكم كلمة لا إله إلا الله. نحن المسلمين
نحن الموحدون. الله ينصرنا، الله ينصرنا، الله يرعانا، الله يحمينا منكم، الله يحمينا منكم ويحفظنا منكم. ولولا الله، ولولا الله الذي يحفظنا منكم لتخطفتمونا أيها العفاريت، أيها الأبانسة، أيها الشياطين، لتخطفتم. لولا الله أيها العفاريت، أيها الشياطين، لتخطفتم عقولنا وأرواحنا. لولا الله العليم الحكيم، لولا الله الحي القيوم، لتخطفتم عقولنا وأرواحنا أيها الشياطين. ولكن الله سلم، ولكن الله الكبير المتعال، الله الحفيظ الحي القيوم، الله الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، فهو ملك الملوك، فهو القاهر فوق عباده، وهو الذي يحفظنا منكم، وعليه نتوكل، وبه نحارب، وبه نقاتل، نقاتلكم أيها الشياطين بالله، نقاتلكم ونستنصر بالله الحي القيوم، حتى يحكم الله بيننا وبينكم، وهو خير الحاكمين. اللهم يا قوي يا متين، يا من لا يعجزه شيء في الأرض ولا في السماء، وهو السميع العليم، دمر عقدا عقدتها الشياطين وحراسهم في الدماء الزهري المباركة. اللهم يا قوي يا متين، يا من لا يعجزه شيء في الأرض ولا في السماء، وهو السميع العليم، دمر عقدا عقدتها الشياطين وحراسهم في الدماء الزهري المباركة. اللهم يا قوي يا متين، يا من لا يعجزه شيء في الأرض ولا في السماء، وهو السميع العليم، دمر عقدا عقدتها الشياطين وحراسهم في الدماء الزهري المباركة. اللهم يا قوي يا متين، يا من لا يعجزه شيء في الأرض ولا في السماء، وهو السميع العليم، دمر عقدا عقدتها الشياطين وحراسهم في الدماء الزهري المباركة. اللهم يا قوي يا متين، يا من لا يعجزه شيء في الأرض ولا في السماء، وهو السميع العليم، دمر عقدا عقدتها الشياطين وحراسهم في الدماء الزهري المباركة. بسم الله أرقي جميع الزهريين من الأعين الساحرة الشيطانية، من أم الصبيان الإبليسية التي تحقد على المسلمين فوق كل أرض وتحت كل سماء. بسم الله أرقي جميع الزهريين من الأعين الساحرة الشيطانية، من أم الصبيان الإبليسية التي تحقد على المسلمين فوق كل أرض وتحت كل سماء. بسم الله أرقي جميع الزهريين من الأعين الساحرة الشيطانية، من أم الصبيان الإبليسية التي تحقد على المسلمين فوق كل أرض وتحت كل سماء. بسم الله أرقي جميع الزهريين من الأعين الساحرة الشيطانية، من أم الصبيان الإبليسية التي تحقد على المسلمين
فوق كل أرض وتحت كل سماء. بسم الله أرقي جميع الزهريين من الأعين الساحرة الشيطانية، من أم الصبيان الإبليسية التي تحقد على المسلمين، فوق كل أرض وتحت كل سماء. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم، ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما. هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم، ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما. هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم، ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما. هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم، ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما. هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم، ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما. هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم، ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما. هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم، ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما. هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم، ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما. بكل حرف من القرآن قرأته ليلا ونهارا تبطل العقد والأسحار التي تجدد في الأجساد الزهرية المباركة. بكل حرف من القرآن قرأته ليلا ونهارا تبطل العقد والأسحار
التي تجدد في الأجساد الزهرية المباركة. بكل حرف من القرآن قرأته ليلا ونهارا تبطل العقد، تبطل العقد والأسحار التي تجدد في الأجساد الزهرية المباركة. بكل حرف من القرآن قرأته ليلا ونهارا تبطل العقد، تبطل العقد والأسحار التي تجدد في الأجساد الزهرية المباركة. بكل حرف من القرآن قرأته ليلا ونهارا تبطل العقد، تبطل العقد والأسحار التي تجدد في الأجساد الزهرية المباركة. بقدرة الله السميع العليم تخرج العيون الحاسدة، تخرج العيون الحاسدة والعيون المتراكمة منذ 40 سنة في الدماء الزهرية المباركة، في الدماء الزهرية المباركة. بقدرة الله السميع العليم تخرج العيون الحاسدة، تخرج العيون الحاسدة والعيون المتراكمة منذ 40 سنة في الدماء الزهرية المباركة، في الدماء الزهرية المباركة. بقدرة الله السميع العليم تخرج العيون الحاسدة، تخرج العيون الحاسدة والعيون المتراكمة منذ 40 سنة في الدماء الزهرية المباركة، في الدماء الزهرية المباركة. بقدرة الله السميع العليم تخرج العيون الحاسدة، تخرج العيون الحاسدة والعيون المتراكمة منذ 40 سنة في الدماء الزهرية المباركة، في الدماء الزهرية المباركة. بقدرة الله السميع العليم تخرج العيون الحاسدة، تخرج العيون الحاسدة والعيون المتراكمة منذ 40 سنة في الدماء الزهرية المباركة، في الدماء الزهرية المباركة. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا، إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا، لا تحزن إن الله معنا. فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود، وأيده بجنود، وأيده بجنود لم تروها، وجعل كلمة الذين كفروا السفلى، وكلمة الله هي العليا، والله عزيز حكيم. إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا، إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا، لا تحزن إن الله معنا. فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود، وأيده بجنود، وأيده بجنود لم تروها، وجعل كلمة الذين كفروا السفلى،
وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم. إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا لا تحزن إن الله معنا. فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود وأيده بجنود وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم. إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا لا تحزن إن الله معنا. فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود وأيده بجنود وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم. إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا لا تحزن إن الله معنا. فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود وأيده بجنود وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم. اللهم يا من قهرت عبادك بالموت والفناء اللهم أنزل بأسك الشديد على كل جبار عنيد يسبب الآلام والأوجاع في أجساد الموحدين من عبادك المخلصين. اللهم يا من قهرت عبادك بالموت والفناء اللهم أنزل بأسك الشديد على كل جبار عنيد يسبب الآلام والأوجاع في أجساد الموحدين من عبادك المخلصين. اللهم يا من قهرت عبادك بالموت والفناء اللهم أنزل بأسك الشديد على كل جبار عنيد يسبب الآلام والأوجاع في أجساد الموحدين من عبادك المخلصين. اللهم يا من قهرت عبادك بالموت والفناء اللهم أنزل بأسك الشديد على كل جبار عنيد يسبب الآلام والأوجاع في أجساد الموحدين من عبادك المخلصين. اللهم يا من قهرت عبادك بالموت والفناء اللهم أنزل بأسك الشديد
على كل جبار عنيد، يسبب الآلام والأوجاع في أجساد الموحدين من عبادك المخلصين. اللهم يا من قهرت عبادك بالموت والفناء، أنزل الصواعق على كل معتد أثيم من الملوك والجنود والحراس والخدام الذين يفسدون في الأرض ولا يصلحون، ويسكنون في الأبدان الزهرية المباركة. اللهم أنزل بأسك الشديد على كل عاشق زاني عنيد، يتحصن في الجسد الزهرية، يتحصن في الجسد الزهرية، ويجدد السحر في المنام، ويجدد السحر في المنام. اللهم اجعل سحره ينقلب عليه نارا وحميما وعذابا أليما بقوتك يا الله. اللهم يا من قهرت عبادك بالموت والفناء، أنزل الصواعق على كل معتد أثيم من الملوك والجنود والحراس والخدام الذين يفسدون في الأرض ولا يصلحون، ويسكنون في الأبدان الزهرية المباركة. اللهم أنزل بأسك الشديد على كل عاشق زاني عنيد، يتحصن في الجسد الزهرية، يتحصن في الجسد الزهرية، ويجدد السحر في المنام، ويجدد السحر في المنام. اللهم اجعل سحره ينقلب عليه نارا وحميما وعذابا أليما بقوتك يا الله. اللهم يا من قهرت عبادك بالموت والفناء، أنزل الصواعق على كل معتد أثيم من الملوك والجنود والحراس والخدام الذين يفسدون في الأرض ولا يصلحون، ويسكنون في الأبدان الزهرية المباركة. اللهم أنزل بأسك الشديد على كل عاشق زاني عنيد، يتحصن في الجسد الزهرية، يتحصن في الجسد الزهرية، ويجدد السحر في المنام، ويجدد السحر في المنام. اللهم اجعل سحره ينقلب عليه نارا وحميما وعذابا أليما بقوتك يا الله. اللهم يا من قهرت عبادك بالموت والفناء، أنزل الصواعق على كل معتد أثيم من الملوك والجنود والحراس والخدام الذين يفسدون في الأرض ولا يصلحون، ويسكنون في الأبدان الزهرية المباركة. اللهم أنزل بأسك الشديد على كل عاشق زاني عنيد، يتحصن في الجسد الزهرية، يتحصن في الجسد الزهرية، ويجدد السحر في المنام، ويجدد السحر في المنام. اللهم اجعل سحره ينقلب عليه نارا وحميما وعذابا أليما بقوتك يا الله. اللهم يا من قهرت عبادك بالموت والفناء، أنزل الصواعق على كل معتد أثيم من الملوك والجنود والحراس والخدام الذين يفسدون في الأرض ولا يصلحون،
ويسكنون في الأبدان الزهري المباركة. اللهم أنزل بأسك الشديد على كل عاشق زاني عنيد يتحصن في الجسد الزهرية ويجدد السحر في المنام اللهم اجعل سحره ينقلب عليه نارا وحميما وعذابا أليما بقوتك يا الله. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله ولو ترى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله ولو ترى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله ولو ترى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله ولو ترى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله ولو ترى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله ولو ترى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله ولو ترى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب
ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله ولو ترى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب وأن الله شديد العذاب ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله ولو ترى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب وأن الله شديد العذاب ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله ولو ترى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب وأن الله شديد العذاب ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله ولو ترى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب وأن الله شديد العذاب ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله ولو ترى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب وأن الله شديد العذاب يا معشر الجان أيها الملوك أيها الحراس أيها الخدام أيها الملوك يا معشر الأبالث والأفاريت يا من تسمعونني يا من تسكنون هذا الجسد المبارك يا من تسكنون هذه الزهر وهذا الزهر يا من تسكنون في عيونه وفي دماغه وفي دمائه وفي أعصابه الزهرية يعلموا أنكم مهما تكبرتم مهما تجبرتم مهما عليتم فإن القوة لله والكبرياء لله والجبروت لله فاعلموا أنكم مستدرجون من عند الله تبارك وتعالى لتظلموا وتتكبروا ليقسم الله ظهوركم ويمزق أجسادكم وتكونون عبرة لغيركم اعلموا يا معشر الجان أننا نحن المؤمنون بالله العظيم نحن المؤمنون بالله العظيم لا نخاف إلا من الله الواحد القهار اعلموا أننا إذا متنا فمأوانا الجنة ومأواكم النار نارا تلظى لا يصلاها إلا الأشقى مأواكم النار النار الموقدة النار العظيمة النار التي لا تقدرون عليها بأجسادكم الخفيفة بأرواحكم الخفيفة الهوائية على النار لا تقوى أجسادنا الثقيلة من لحم ودم وعظام لا تقوى على النار فما بالكم بأجسادكم الخفيفة الخبيثة النجسة على النار لا تقوى يعلموا أن هذه الأرواح
التي تطيرون بها في السماء وتظلمون بها البشر ستكون عليكم وبالا، ستكون عليكم نارا، ستكون عليكم جهنم وبئس المصير، لأنكم لا تشكرون الله على هذه النعمة، لا تشكرون الله على كل إحسان أحسنه إليكم، فكلما أحسن الله إليكم تكبرتم على عباده المؤمنين وآذيتمونا. يا معشر الشياطين، لماذا تسكنوننا؟ لماذا تؤذوننا ونحن لا نؤذيكم ونحن لا نتهجم عليكم؟ ولكنكم أبيتم إلا الظلم، ولكنكم أبيتم إلا الظلم والعدوان، وأن تسكنوا أجسادنا وتسكنوا أجساد أبنائنا وأولادنا. اعلموا يا معشر الجان أننا بيننا وبينكم الله، بيننا وبينكم يوم القيامة، بيننا وبينكم الحرب والقتال والسجال، بيننا وبينكم القرآن، بيننا وبينكم الله، بيننا وبينكم الله، بيننا وبينكم الله، بيننا وبينكم كلمة لا إله إلا الله. نحن المسلمين، نحن الموحدون. الله ينصرنا، الله ينصرنا، الله يرعانا، الله يحمينا منكم، الله يحمينا منكم ويحفظنا منكم. ولولا الله، ولولا الله الذي يحفظنا منكم لتخطفتمونا أيها العفاريت، أيها الأبانسة، أيها الشياطين، لتخطفتم. لولا الله أيها العفاريت، أيها الشياطين، لتخطفتم عقولنا وأرواحنا. لولا الله العليم الحكيم، لولا الله الحي القيوم، لتخطفتم عقولنا وأرواحنا أيها الشياطين. ولكن الله سلم، ولكن الله الكبير المتعال، الله الحفيظ الحي القيوم، الله الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، فهو ملك الملوك، فهو القاهر فوق عباده، وهو الذي يحفظنا منكم، وعليه نتوكل، وبه نحارب، وبه نقاتل، نقاتلكم أيها الشياطين بالله، نقاتلكم ونستنصر بالله الحي القيوم، حتى يحكم الله بيننا وبينكم، وهو خير الحاكمين. لا إله إلا الله وحده أعز جنده ونصر عبده وهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله وحده أعز جنده ونصر عبده وهزم الأحزاب.